سلام عليكم. جيت لكم بواحد تحدي النهارده انا والزوز، ونشوف كسبت يابا. زي ما قلت لك هخش اخسر المواعيد، خسرت انت النهارده المواعيد عليك يا زوز. ان شاء الله ربنا يستر. انا عارف بيننا. هو تحدي هنرجع بيه للزمن الفن الجميل لأنكل عبد الحليم حافظ. الله يحفظه ولا الله يرحمه؟ هذاك المغني المفضل عندي انا. حلم حبيب الحبيبة. دايما نقول حبيب الحبيبة. نبدأ نشوف التحدي. طيب بص يا زوز، انا هشغل لك اغنية لعبد الحليم، ومن اول التتر بتاعها الموسيقى بتاعتها تقول لي الاغنية دي اسمها ايه. تمام كده؟ خدوا بالكم يا جدعان، خدوا بالكم اهو، هنشوف الزوز هينجح ولا يسقط. تعالوا نشوف الزوز. ولكن واحد المشكل هذا الا تقي هذه الاغنيه وفلان، واشين عليها حقوق النشر ولا ما كاينش عليها؟ علي بس صوتك عشان الناس تسمع. لا هذه الاغنيه دابا الا مشيتي تلقيها وتسمعها، واش عليها حقوق النشر ولا ما عليها حقوق النشر؟ الزوز خايف عليا. حقوق النشر ما ينفعش اشغل اغنيه عشان انزلها على اليوتيوب. طب ايه الحل؟ هو قول لي غير فمك ولا دير لي غير دندنه. ادندن ببوكي؟ دندن فمك وقول لي الحرف الاول. ما قلتيش قولي ادندن ببوكي. دندن يعني اقول لك. طب ما احنا كده فين التحدي؟ يعني عايزين تحدي. طب اقول لك اسم الاغنيه. ما عرفتيش غادي تدير. انت قول لي الاغنيه اذكرها. وانا نقولها لك بالفرنسيه. دابا انتوما ما عرفتيش. عبد الحليم الزوز. عبد الحليم المفرنس. ولع الدنيا. حلو ده. حلو حلو حلو. الزوز قال ايه بقى؟ ان انا اقول له اسم الاغنيه وبعد كده يقول لي اسم الاغنيه بالفرنسي. طب والله حلو، تصدق؟ ولكن قبلوا على الترجمه ديالي. تيجي انا على اساس انا بغيت هالترجمه نحطها حرفيا. المهم فرنسيه ولكن بالدارجه ديال الفرنسي. طب انا دلوقتي بص انا معاك، بس في مشكله. انا دلوقتي معرفش فرنسي، بس هستنى من الناس لما تشوف الفيديو يقولوا لي الترجمه دي صح ولا غلط. حرمه ديال حدك تسمع بعد الفرنسي اللي غيترجم بيه. ربنا يستر. الفرنسي صعيدي ولا ايه؟ لا تسمعوا باش غيترجمها هو. لا عاد نترجموا لك. هستناكم تفهموا في الكومنتات اول ما الفيديو ينزل تقولوا لي الزوز ضحك عليا ولا ايه. هو عرفتي شنو؟ ها هستناكم ونتمنى الله الرئيس الفرنسي ما يرفعش عليا دعوة. ما يرفعش عليا دعوة لأن الفرنسية نقول لك ديال كلاسيك ديال مولير. ربنا يستر يا زوز. نبدأ إن شاء الله. نشوف. بسم الله. توكل على الله. بص أنا هدندن الموسيقى. عرفتها. ما عرفتهاش هقول لك اسمها عادي. كملها قول. ولع الدنيا يا زوز. اهواك وانت روحي وياك. خلي انت ايوه ترجمها لي بقى. جو تيم اون اسبيرون كو جو توبلي. اهواك وكنتمنى انا نطربك ونتمنى غادي ننساك. يا نهار اسوح يما. هي دي الترجمه وهي دي الفرنسيه. جو تيم اهواك وكنتمنى انا نطربك ونتمنى غادي ننساك. لا نهار اسوح يما. هي دي الترجمه وهي دي الفرنسيه. جو تيم انت بتضحك يا ابوكي. هو ده صح ولا هو بيقول ده؟ ما انا مش فاهم. اقدم على الناس اقول لهم ان انا فاهم وكده. لا هو كترجم لك. واش بغيتي ترجم؟ واش انت هي دي ترجمه؟ يعني انا بالنسبه لي اللي انت قلته ده مش ترجمه، بس هعديها. هنخلي الحكم للناس. الناس هي اللي هتحكم. هو انا غنقول لكم شكون اللي رابح؟ واش انت ولا ما فيها الزوج ماكرون سمح عليا دعوة. لا الطيارة ديال الهنانية. ربنا يستر. طب نشوف أغنية تانية. ربنا يستر. استنى بقى نعمل ميوت لل بتاع البتنجان دي. استنى. أيوة استنى بس. أنا عارف هقفشك إزاي. أنا عارف يا زوزة هخليك تسقط في التحدي. استنى
هذا مدينها عرفت تقولها اوكي ما عرفتش هقول لك اسمها بيقول لك ايه بقى لا ما حد ينقذني في اللي انا فيه ده يا جدعان ينفع الزوز يقولوا ده خساره خساره ايوه عليك بور توا موازين موازين ايه فوق لا تنجسي عليك المراره المراره احنا عليك المراره عليا انا اللعنه عايز حاجه تاني مش فاهم انا مش بس برضه هسيب الناس اللي تحكم مش بغيت انا ترجم لك كنقول لك فرنسي او بالعربيه وانا حاسس ان انت بترجم غلط يا زوز بصراحه ايوا هو الفرنسي كانت تاكل تقعد لا لا ما فيهاش تسمك اعمل صحقه في الكوزينه ما فيهاش زوج لا ما انا مش هغسل داخل اوريك تنظر محروقي مش هغسل المواعين يا زوز غير لما الناس تكتب وتقول لي انا خسران ولا كسبان ولكن لحد دلوقتي هو ربحك لان جوج قالهم صحاح بالعربيه طب اجيب له اغنيه لمحمد حماقي طيب ولا اعمل ايه؟ طب استنى يا زوز استنى بقى نصعبها شويه طيب طب يلا بقى أول مرة تحب يا قلبي وأول أترجمها لك أنا بقى بالإنجليش؟ أديني إنجليش أترجمها لك بالتراب The first love with my heart أكيد الترجمة غلط أنا بهرج ما هو ده إنجليزي صحيح ده مش هو حد يصدقني في اللي أنا قلته ده اسمع بابا غير ترجم اتفضل ترجم قول لي الكلمة أول مرة تحب يا قلبي وأول يوم أتهنى Pour la première fois je t'aime وأول مرة وأول مرة أول مرة دي فرنش ولا دي إيه دي مش فاهم أنتوا بتضحكوا يا جدعان ماما تخرج لك أول مرة أول مرة تحب يا pour la première fois je t'aime ايوه je t'aime ماشي je t'aime madame ماشي je t'aime toi مش je t'aime انا je t'aime madame ولع الدنيا يا زوز ولع الدنيا ربنا يستر ايه والشطر الثاني ديالها ديال اللي قلت لي قول اول يوم اول مرة تحب يا قلبي pour la première le premier jour je t'aime ماما شلاده لا بابا كده بلحها خلاص لا لغايه هنا وستوب عشان عبد الحليم لو سمعك وانت بتترجم له الاغاني هيطلع من التربه هينفخنا احنا الاثنين لا ما فيها اسمع الكلام نشوف اغنيه ثانيه يا زوز نشوف اغنيه ثانيه وربنا يستر احنا قلنا اغنيه ايه قبل كده احنا كنا اتكلمنا على اغنية قراءة الفنجان قول لي قراءة الفنجان بتترجم ازاي قارئة الفنجان ليه لا تص انا ما اصلا انا مستنيكم انتوا في الكومنتات ما حد قارئة الكوباية الكوباية قارئة الكوباية يا لهوي يا ويلي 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 على حلم اللي حصل لك يا حلم تعال اسمع الزوز بيقول ايه خليني راني قنرت اللهم كوكا عبد العزيز حافظ لا لا ظلموا تيرارا ظلموا القلب الخائف ظلموا عن لا مش عارفها؟ لا ما تعرفش ايه؟ طيب نشوف لك اغنية تانية دقوا الشماسي ترجمها اتفضل
تفضل. بص عايز اطربني. برونتي لو باراسول، برونتي لو باراسول سيغ لو بلاج. كل دي دقوا الشماسي. دقوا دقوا الشماسي على ربي الفيلاج. دقوا دقوا الشماسي. برونتي لو باراسول، برونتي لو باراسول سيغ لو بلاج. كل ده زوز. انا كان زماني رحت السعوديه صيفت وجيت. وهذه هي الغنية. بغيت انت الترجمة، احنا اعطيناك الترجمة. تبارك الله عليك. انا تبارك الله عليك. صحيح. احمد اقول له هذيك اي دمعة حزن. لا بلاش الهيتاب. ترارارن بلاش هيتاب يا حبيبي. لا برضو اي دمعة حزن. اي دمعة حزن لا بابا اللعبة في لا اي دمعة حزن لا تعرف ترجمها؟ لا امك بتترجم جوا؟ ها بور إيرلام. ايه ده؟ لا بابا ايه ده؟ لا بور إيرلام. لا بور إيرلام. نو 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 لا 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 ما انا كنت قلت لك لا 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 بور إيرلام دو شادخا. نو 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 قالت لك ايه قالت ماما قوليها لي شكلان. نو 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 ده انتوا اللي نو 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 بقى كفايه. لا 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 شكلان بور لام دو شكلان. لا بابا لا بابا خربقت دي اغنيه. دي اغنيه الحمو بيك اللي هو بيترجمها. دي اغنيه الحمو بيك. انا عارف اسمعي مني. عارف حمو بيك؟ لا ما اعرف. يا ما شاء الله تبارك الله عليه. حمو بيك ده اللي بيقول لك ايه كان بيرا. مش عارف حمو بيك. لا عرفته. عارفه؟ خلته هي تيكا. تيكا عندنا اسمي تيكا. طب نجيب لك اغنية ايه؟ طيب يا زوز استنى. بحلم بيك انا بحلم بيك تيرارا واشواقي مستنيك. عن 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 لا جو تو غيف جو تو غيف جو غيف جو غيف جو غيف جو غيف ولكن انا كنحلم بيك انت. جو تو غيف جو تو غيف. مش هتعرف تحلم. لا تعود عليك انت والله. تقوم مفزوع لو حلمت. انا الترجمه ديالي خليوها هي هذيك. صافي وقفت وياك. جو تو غيف. انا اسف عتقلكم يعني انت صح؟ هو صح. جو تو غيف. مستنيكم عشان انا لوحدي هنا. احمد بابا واديك الترجمه ديال جوجل اللي كديرها ودير اوديو ترجم لك ملي كتكتب وديرها. بابا واديك جوجل اللي كتكتب وتعطيه ترجم لك. الشيخ جوجل. استنى نشوف لك اغنيه ايه. طيب الحلوه عندك الاغنيه اسمها الحلوه وعندك اغنيه اسمها جانا الهوى جانا عن بس ايه جانا الهوى جانا. ما انت ترجمها لي. لا غيبي دلامور اي فيها لا غيبي دولير. الهوى هو الهوى هو الريح. لا غيبي دولير جانا الريح جانا. المشكلة ان انا مش فاهم حاجة ومش هغسل المواعين غير لما يردوا عليا ان شاء الله. هغسلهم بجوج ان شاء الله. ما ربنا يستر. شكلهم هيبلغوا عندنا اصلا. طيب اغنية مثلا ايه؟ اغنية حبيبها لست وحدك حبيبها. اتفضل بقى وريني بقى هترجم ازاي. مونامو. اها مونامو. لا N'est pas toi ton amour. Qui pas le seul son amour, hein? Aïwa, va! Aïwa, le mima! Et dis-nous quand même! Ou dis-le la quand même! Je fais! Qui pas le seul son amour? Elle a fait le halal à dire à Talib et Sifarat de Dakhar. La rétre. Dakhar, elle est plus qu'elle a oublié. La rétre, elle m'a fait halal. طب ما انا مش عارف اجي لك اغنيه ايه تاني. طب اقول لك على حاجه. احنا هنخلي التحدي متعلق. تمام التحدي هنخليه متعلق.
لغايه لما الناس تشوف الفيديو وتقولوا لنا في الكومنتات ترجم صح الزوز ولا لا، عشان لو ترجم صح انا واعوذ بالله من كلمه انا هغسل المواعيد. استنى كومنتات. السلام عليكم، اشوفكم على خير.